ليش؟ شوفي صفة حق. الو، ها يوم الله يساعدك. تمام. لا اريد تجيني اليوم، يعني وصلت حدها وبعد ما اقدر، ما اتحمل لا مصطفى وحتى انا ما اقدر. ترى والقران اذا ما شفتي لي صفة حل انت وحده اخرب روحي. والله مشكلتك. تعالي اليوم انتظرتك. يلا ماشي، يلا bye bye. بعد ما اتحمل والله العظيم. صار قالت لي دقت علي، ايش فيها سودة علي؟ بس لا مريضة لا بيها شيء. خلينا نشوف والله ايش فيها ما بيها شيء. عساها بحظ ابوك وبختها يا يما، مثل ما طش العالم هذول ظلموك. شو اسوي لك؟ ما اقدر امشي كلمتي عليه. منو؟ السلام عليكم. هلا خير، شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا ليش عين شلونك؟ شخبارك؟ ماكو شنو هالغيبه؟ شو نسوي؟ ملتهين بهالدنيا. ما شايفيني صرنا جيت فضلي؟ اشكرك حبيبتي اشكرك. ايش عندها جاية؟ اكيد بدها خابرات تشكيلها وهي بنتها وطلع راحتنا. شنو خيي لا تجي لا تمري لا تسألين ولا تقولي عندي اخت هنا. والله ملتهي يا خيا بالبيت والجنات والبنات وهذا الحجي هم يوميا مريض حاله حالي. الله يساعدك خيا، البنات شلونهن؟ الحمد لله على الله. اقول لك شو مرام ما لها حس. فوق هسه صحت شاي واسوي لكم شاي. ماشي.